بص يا صاحبي، عايز اوريك حاجه كده صغيره. ده ايه؟ تي سي ام. يعني ايه؟ ام بي 4. ودي بارامتر. ممكن تكون شفتها قبل كده او هتشوفها، عادي مفيش مشكله. لكن اللي ممكن ما تكونش شفته قبل كده، اكسبيرت فانكشن. اكسبيرت فانكشن نسخه 23. بص يا صاحبي، بص يا غالي، بس كده يا غالي. ده مش هتلاقيه عند حد كتير، متاح عندنا ان شاء الله، نقدر نجيبهولك. ودي نسخه 23 زي ما قلت لك. يلا بقى، واتس مستنيك.